شوفوا هذا ايش طلب مني، راد فيديو رعب وبي حلم والنهاية صادمة. يلا تعال نسوي الفيديو. هاي خوش بوقي، ليش ما ابقى ابوك؟ احسن ما اشتغل بالزبالة. خلنا حق الحمودي على البوقي. ها بابا، ايش بايق لك بوقي؟ بابا وانت شعلي؟ انت تبقى تبوق، راح تقلب الدنيا بينا. مهدي حبيبي، بطل البوق، والله يطلع بابنك. هو شنو اقتل ابني؟ هو ابني الوحيد، شلون اقتله؟ وثاني شيء على بوقه، بوقه اقتل ابني؟ هو انا اشتغل بالزباله. مغرفنا اذا نام يرتاح.